محمد ابراهيم، اكتب وايد عندك محمد ابراهيم. محمود السيد في المرمى. واللقطة اللي فاتت بين الاتنين الحراس اللي عملوا النهارده لقاء طيب في كل الكرات اللي جات لهم. محمد ابراهيم، محمود السيد. اول ضربة ضربة ترجيح. ابراهيم اللي نزل في الشوط الثاني ومحمود السيد مركز. محمد ابراهيم، جول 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 محمد ابراهيم. واول كرة في ضربات الترجيح اللي قلت اللعيبه الكبيره اصحاب المهاره هم اللي بيدخلوا عشان يدوا الثقه بعد كده لزمايلهم. يبقى نادي الزمالك محمد ابراهيم بيسجل اول ضربه، حطها حلو قوي، راح على شمال المرمى محمود السيد. حلوه حلوه يا محمد يا ابراهيم، في منتهى الجمال. لعيب بيبقى عنده ثقه وبيشتغل كده بمهاره، وفي لعيب بيبقى واخد قرار داخل يقول لك احطها يمين او شمال وجامده. راح حارس المرمى ما راحش، خلاص هو واخد القرار بتاعه. جنش باللون الاصفر الجميل بتاعه. واول ضربه لنادي الاتحاد. عايزين نشوف ظهر اللاعب كده. ادي محمود جنش. عبد الرحمن فاروق، يبقى عبد الرحمن فاروق، عبد الرحمن فاروق. جنش جنش جنش، يا سلام يا جنش. محمود جنش يشيل اول ضربه. هو كده حارس المرمى يجي يتألق يركب، محدش يعرف يشيله تاني من تحت الثلاث خشبات. ادي عبد الرحمن فاروق وادي جنش رايح. وحلوه حلوه من جنش، هارد لك لعبد الرحمن فاروق. يبقى 1-0، ضربه هنا وضربه هنا في لقاء هتكتمل الاثاره بتاعته بضربات الترجيح بعد ما غابت الاثاره التهديفيه بتعادل سلبي بدون اهداف. يبقى عبد الرحمن فاروق بره. ضربه للزمالك وضربه للاتحاد، والتألق لغايه دلوقتي ليه محمود جنش. محمود كهربا النهارده ممكن يبقى الهدف الاول ليه بالقميص الابيض، انما من ركله جزاء. كهربا ومحمود السيد. كهربا جول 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 محمود كهربا. ادي السلك بتاع الاجوان اشتغل. محمود كهربا الجون الثاني. محمود كهربا اللي عمل جونين الماتش اللي فات وادى بشكل رائع في البطوله الافريقيه لقاء ليوبارد رغم الهزيمه، بيسجل الضربه الثانيه. يبقى محمود كهربا 2-1. محمود كهربا ومحمد ابراهيم لنادي الزمالك، وعبد الرحمن فاروق ضيع اول لعبه لنادي الاتحاد السكندري. يبقى محمود كهربا اهو الكره الثانيه، والاثنين في نفس المكان بنفس الشكل. وبرضه محمود السيد اتحرك الناحيه الثانيه. محمود جنش في المرمى مستني بالذكريات كده بقى. حارس المرمى الكبير عرابي، انما حارس مرمى نادي الاتحاد الراحل رمزي خالد هو اللي داخل. محمود جنش مسك الثانيه. يا سلام يا جنش، يومك يا جنش، يا حلاوتك يا جنش. الكوره الثانيه محمود جنش. ايه الجمال ده، مش ممكن. محمود جنش ورمزي خالد يطلع. واحد يقول لك ليه متفاعلين؟ لان حارس المرمى شكله حلو وهو بيطلع، سواء في المره دي او المره دي. طلع من رمزي خالد ورايح وفارق جسمه نموذج، وفي لعب كمان عبد الرحمن فاروق. ولاعيبه نادي الزمالك مركزين في ضربات الترجيح لغايه دلوقتي. يبقى رمزي خالد يضيع وعبد الرحمن فاروق، وداخل ابراهيم صلاح الضربه الثالثه. ابراهيم صلاح لنادي الزمالك، ومحمود جنش بطل المباراه لغايه دلوقتي بالضربتين اللي صدهم. ابراهيم صلاح كابتن التيم. محمود السيد اللي ممكن يرجع لفرقته. محمود السيد، يا ولد يا ولد يا محمود، يا ولد يا ولد يا محمود. لسه بقول ممكن يرجع فرقته، كأني حاسس باللعبه ولا ايه. محمود السيد يطير ويطلع الضربه الثالثه لنادي الزمالك. ادي الضربه الثالثه. زمايلنا في الاستوديو التحليلي بيتابعوا زي اللعيبه بالظبط. زميلنا احمد جمال وكباتن مصر الكابتن عبد الحليم علي والكابتن عبد الظاهر السقا بيلعبوا مع اللعيبه الكوره. ادي الضربه الثالثه ومحمود السيد عشان الاثنين الحراس يمتعونا النهارده. يبقى ابراهيم صلاح بره. النتيجه دلوقتي 2-0. الزمالك لعب 3 والاتحاد لعب 1. محمد عادل كابتن الفريق. الاثنين الكباتن ورا بعض. ادي محمد عادل، اكتب عندك الضربه الثالثه. محمد عادل ومحمود جنش اللي صد ضربتين ورا بعض.
لقاء حلو بضربات الترجيح، هو ده اللي انا قلته، فيها اثاره وفيها متعه. محمد عادل وجنش، محمد عادل وجنش، جول جول جول. اول لعبه لنادي الاتحاد مع الركله الثالثه محمد عادل هو اللي بيسجل، يبقى 2-1 2-1 من 3 ضربات هنا و3 ضربات هنا. محمد ابراهيم ومحمود كهربا لنادي الزمالك سجلوا وابراهيم صلاح ضيع. وادي الجميله الحلوه اللي عملها محمد عادل على يمين محمود جنش ووداه في الناحيه الثانيه، ورمزي خالد ضيع قبله ويا عبد الرحمن فاروق. ادي باسم مرسي والكابتن ايمن طاهر اللي طاير من الفرح طبعا باداء محمود جنش سواء النهارده او لقاء يوم السبت اللي فات. ومحمد ابو جبل ايضا لعب لقاء الكونفدريشن كاب امام ليوبار، قبلهم الشناوي الحارس الدولي. طارق حامد الضربه الرابعه، داخل طارق حامد، حلوه يا ولد يا لعيب، هي الزاويه دي بتاعت الاجوان، غير الزاويه ابراهيم صلاح، ضاعت. جول جول جول. طارق حامد الضربه الرابعه بيسجل الجون الثالث. 3-1. انما نادي الاتحاد هيلعب دلوقتي الركله الرابعه. حلوه يا ولد يا طارق يا حامد، حلوه. الثلاث ركلات اللي سجلهم لعيبه نادي الزمالك بنفس الشكل كانهم بيعملوا كده اعاده ليها، طارق حامد ومحمود كهربا ومحمد ابراهيم. هشام شحاته واخد الكرة ورايح بالضربه والركله الرابعه، لاعب الجبهه الشمال الدفاعيه هشام شحاته. 3-1. لو ضيع ديت على فكره خلاص. هشام شحاته جول جول جول، راح لها جنش انما جول. هشام شحاته 3-2. لو كان ضيع على فكره هشام شحاته كان خلاص كده نادي الزمالك يفوز باللقاء 3-1، لان لعيبه نادي الاتحاد كانوا هيبقوا ضيعوا خلاص 3 ضربات، انما هشام شحاته يحطهم لسه لغايه دلوقتي في احداث المباراه. 3-2 نادي الزمالك. الضربه الاخيره لو سجل احمد مكي نقول مبروك لنادي الزمالك. احمد حسن مكي لو سجل الضربه دي مبروك للزملكاويه. مكي ومحمود السيد، مكي الزمالك في الدور القبل النهائي. مبروك للزملكاويه، هارد لك لنادي الاتحاد وجماهيره الكبيره. 4 لنادي الزمالك و2 لنادي الاتحاد. ضربات الترجيح من نقطه الجزاء. ارق تحياتي محمد عفيفي معلق المباراه الى استاد النيل والتحليل. القاكم على خير في مباراه قادمه، الى اللقاء.